السلام عليكم خوتي العزاز، مرحبا بكم في قناة ماركت بليس طنجة العقارية. ان شاء الله الناس اللي باغا الدار تجارية، السوق الحومه الحداد، كاين في السوق ديال الحومه الحداد هذه بالضبط قريبه بزاف من بلاكه العوامه. الدار ديالها تبارك الله عمارة تبارك الله ورخيصه، الثمن غنقولوا في اخر فيديو، سمعوا الثمن ديالها في اخر فيديو. فيها 4 كراجات كبارين وفيها السده وثلاثة ديال الطبقات وفيها 3 façades، الواجهة الاولى الواجهة الثانية الواجهة الثالثة. الدار شوكه، الدار جات شوكه، جات مفترق الطرق بين الطريق كدي وكتجيب aller-retour والطريق الثانية كدي وكتجيب، جات شوكه. الدار تبارك الله في السوق الحومه الحداد 90 في الارض، من فوقي عطية 105 متر. الدار جديدة مصلوحه مفينيه تبارك الله تجارية، والكراجات ديالها كبارين. هي الكراج واحد تقدر تكريه ب 10000 درهم، راه تقدر تدخل لك 3 ملايين. هي الكراجات ديالها à part الطبقات والسده، راه يدخلوا لك اموال ضخمة، اموال كبيرة كتدخل لك في الشهر. المهم الدار ديالنا هي هذه اخوتي. بالنسبة للثمن ديالها همزه، الثمن ديالها 330 مليون، نعم ثمن 330 مع المفاهمه والثمن قابل للنقاش. اللي بغاها 105 نخلي لكم دار تجارية، يعني سعدات ولا عيد يشريها اخوتي مع المفاهمه. وشكرا.